أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة. كان يا مكان في قديم الزمان، كان هناك جندي يسير في الطريق، يمشي بخطى ثابتة، يحمل حقيبته على ظهره وسيفه بجانبه. كان عائداً إلى بيته بعد الحرب، وأثناء سيره في الطريق قابل الجندي عجوزاً ساحرة قبيحة المظهر، كانت شفتها متدلية حتى بطنها. قالت له: نهارك سعيد أيها الجندي، حقيبتك وسيفك جميلان جداً، واضح أنك تستحق المال الذي تربحه. رد الجندي: شكراً أيتها العجوز. ثم أشارت العجوز بإصبعها إلى شجرة قريبة وقالت: هل ترى تلك الشجرة الكبيرة؟ جذعها مجوف، إذا صعدت إليها ستجد فجوة كبيرة، يمكنك الدخول إلى داخل الشجرة. سأربط حبلاً حول خصرك، وعندما تنادي سأرفعك إلى الأعلى. سألها الجندي: وماذا سأفعل داخل الشجرة؟ أجابته الساحرة: ستأخذ المال. وأضافت: اسمعني جيداً، عندما تصل إلى أسفل الشجرة ستجد نفسك في قاعة كبيرة مضيئة تضيئها 300 مصباح. ستظهر أمامك 3 أبواب، مفاتيحها معلقة عليها، يمكنك فتحها. في الغرفة الأولى ستجد صندوقاً كبيراً في المنتصف، وعلى الصندوق كلب ذو عيون كبيرة. لا تخف، سأعطيك مريلة زرقاء مربعة لتفرشها على الأرض. ضع الكلب عليها وسيهدأ. افتح الصندوق وخذ ما شئت من النقود، فهي من النحاس. أما إذا أردت الفضة فعليك الدخول إلى الغرفة الثانية، لكن احذر، الكلب هناك عيناه بحجم أحجار الطاحونة. ومع ذلك لا تخف، ضع المريلة تحت الكلب كما فعلت في الغرفة الأولى. ثم خذ ما تشاء من الصندوق، وإذا كنت تريد الذهب فهو موجود أيضاً. ادخل الغرفة الثالثة وخذ ما تشاء من الذهب، لكن يجب أن تعلم أن الكلب في هذه الغرفة أكبر وأكثر وحشية من الآخرين، ومع ذلك لا داعي للخوف، إذا وضعت المريلة تحته فلن يؤذيك، حينها يمكنك أخذ كل ما تريده من الذهب. قال الجندي: ولم لا؟ لكن ماذا تريدين مني أيتها الساحرة العجوز؟ لابد أنك لا تفعلين هذا دون مقابل، أليس كذلك؟ أجابت الساحرة: لا أريد شيئاً سوى علبة الكبريت التي نسيتها جدتي هناك. قال الجندي بحماس: إذن اربطي الحبل حول خصري. وافقت الساحرة وأعطته المريالة الزرقاء المربعة. تسلق الجندي الشجرة ثم أسقط نفسه عبر الفتحة في الجذع. عندما وصل إلى الأرض وجد نفسه كما وصفت الساحرة في قاعة تحت الأرض مضاءة ب300 مصباح. دون أن يضيع الوقت فتح باب الغرفة الأولى. كانت المنظر مخيفاً، كلب ذو عيون بحجم الصحون ينظر إليه مباشرة. قال الجندي بصوت متوتر: كن مطيعاً أيها الكلب. فرش المريلة على الأرض ثم وضع الكلب عليها. فتح الصندوق وملأ جيوبه بالنحاس، ثم أغلق الصندوق وأعاد الكلب إلى مكانه. ذهب إلى الغرفة الثانية، وهناك وجد كلباً آخر عيناه بحجم أحجار الطاحونة. قال الجندي للكلب: انتبه، قد تسقط عيناك على الأرض. فرش المريلة ووضع الكلب عليها. فتح الصندوق، وعندما رأى ما بداخله أفرغ جيوبه من النحاس وملأها بالفضة، بالإضافة إلى حقيبته. وأخيراً توجه إلى الغرفة الثالثة. كانت المنظر مذهلاً، عينا الكلب هناك بحجم كبير جداً، تدوران وكأنهما عجلات. قال الجندي وهو يحاول تهدئة نفسه: مساء الخير أيها الكلب. لم يكن قد رأى شيئاً كهذا من قبل، وعندما اقترب منه قال لنفسه: مهما يكن سأفتح الصندوق. فتح الصندوق وشاهد مشهداً رائعاً مليئاً بالذهب. كان الجندي الآن يمتلك من الذهب ما يكفي لشراء بلدة أو حتى بلد بأكمله، وربما العالم كله أفرغ جيوبه وحقيبته وحتى قبعته وحذاءه من الفضة وملأها بالذهب. كان يحمل من الذهب ما جعله بالكاد يستطيع المشي. أصبح ثرياً بطريقة لم يكن ليتخيلها أبداً. أعاد الكلب إلى مكانه فوق الصندوق، وأغلق الباب وخرج من الغرفة. عندما عاد إلى القاعة الكبرى نادى على الساحرة العجوز وقال: يمكنك الآن أن تسحبيني إلى الأعلى. سألته الساحرة: هل أخذت علبة الكبريت؟ فقال الجندي: لقد نسيت أمرها. عاد إلى الداخل وأخذ علبة الكبريت، ثم سحبته الساحرة إلى الأعلى. لكن هذه المرة كانت جيوبه، حقيبته،
قبعته وحتى حذاؤه ممتلئة بالذهب. نظر إلى الساحرة وسألها: ماذا ستفعلين بعلبة الكبريت؟ أجابته بغضب: هذا ليس من شأنك. قال الجندي: لقد أخذت الذهب، ولن أعطيك علبة الكبريت حتى تخبريني بما ستفعلين بها، وإلا سأستخدم سيفي وأقتلك. صرخت الساحرة محاولة منعه، لكن الجندي في لحظة واحدة قتلها بضربة واحدة من سيفه. جمع كل الذهب ووضعه في كيس ثقيل، ثم وضع علبة الكبريت في جيبه وانطلق عائدا إلى البلدة. وصل الجندي إلى بلدة جميلة جدا، اختار أفضل فندق فيها واستأجر أغلى غرفة، وتناول وجبة فاخرة تليق بالملوك، فقد أصبح الآن أغنى من الملوك أنفسهم. كان الخادم الذي نظف حذاءه متفاجئا من حال الحذاء البالي لشخص يبدو في غاية الثراء. في اليوم التالي اشترى الجندي ملابس جديدة وأحذية فاخرة، وأصبح مظهره كالنبيل. سمع الناس في البلدة يتحدثون عن الملك وابنته الأميرة الجميلة. سألهم الجندي: كيف يمكنني رؤية الأميرة؟ فأجابوه: لا يمكن لأي أحد رؤيتها، فهي تعيش في قلعة ضخمة محاطة بأسوار عالية وأبراج مصنوعة بالكامل من النحاس. لقد حبسها الملك هناك منذ أن سمع نبوءة تقول إنها ستتزوج رجلا عاديا وليس من النبلاء، ومنذ ذلك الحين رفض الملك السماح لأي شخص بالاقتراب منها. فكر الجندي في نفسه قائلا: كم أتمنى أن أتعرف إلى الأميرة، لكنه أدرك أن الحصول على الإذن لرؤيتها كان مستحيلا. ورغم ذلك استمر في الاستمتاع بحياته الجديدة. كان يذهب إلى المسرح متى شاء، ويتجول في الحدائق الملكية بالعربات، ولم يتردد أبدا في مساعدة المحتاجين، إذ لم ينس ما عاناه في أيام فقره. كان يرتدي أجمل الملابس ويعيش حياة الرفاهية. كان الجندي رجلا ثريا، وكان لديه أصدقاء كثر يشيدون بنبله وكرمه. كان هذا يروق للجندي، لكنه لم يدرك أن الإنفاق دون كسب سيؤدي إلى نفاد ثروته تدريجيا، وفي النهاية وجد نفسه في يوم ما لا يملك سوى بضعة قروش. اضطر إلى مغادرة غرفته الفاخرة والعيش في علية منزل بسيط. أصبح ينظف حذاءه بنفسه ويرقع ملابسه. حتى أصدقاؤه الذين كانوا يزورونه في الماضي توقفوا عن زيارته بسبب السلالم الكثيرة التي تؤدي إلى غرفته المتواضعة. في الليالي المظلمة لم يكن لديه حتى المال لشراء علبة كبريت لإشعال شمعة. وذات يوم تذكر علبة الكبريت التي طلبتها الساحرة منه سابقا. بحث عنها ووجدها، وعندما أشعل عود كبريت واحد فتحت باب غرفته فجأة، وظهر الكلب ذو العيون بحجم الصحون الذي رآه في الشجرة. انحنى الكلب أمامه باحترام وقال: ما هو أمر سيدي؟ قال الجندي بدهشة: ما هذا؟ أي علبة كبريت رائعة هذه؟ هل يعني هذا أنني أستطيع طلب أي شيء؟ ثم أمر الكلب قائلا: أحضر لي المال فورا. غادر الكلب وعاد بسرعة حاملا حقيبة كبيرة مليئة بالنقود. أدرك الجندي الآن قيمة علبة الكبريت. عندما يحكها مرة واحدة يظهر الكلب الذي يجلس على صندوق مليء بالنحاس، وإذا حكها مرتين يظهر الكلب الذي يجلس على صندوق مليء بالفضة، وإذا حكها 3 مرات يظهر الكلب الذي يجلس على صندوق مليء بالذهب. عاد الجندي للعيش في غرف جميلة، وارتدى أغلى الملابس، وأحاط به أصدقاؤه من جديد يغدقون عليه الإطراء. لكنه ظل يفكر في أمر غريب: لما لا يستطيع أحد رؤية الأميرة؟ الجميع يتحدث عن جمالها، لكنها محبوسة في قلعة نحاسية. ما فائدة هذا الجمال إذا لم يراه أحد؟ هل يمكنني العثور على طريقة لرؤيتها؟ بحث عن علبة الكبريت وحكها، فظهر الكلب ذو العيون الكبيرة وسأله الجندي: أعلم أن الوقت متأخر، لكنها أمنيتي، أريد رؤية الأميرة. قبل أن ينهي الجندي جملته أو يستدير كان الكلب قد اختفى، وعاد بسرعة حاملا الأميرة بين يديه. الفتاة النائمة على ظهر الكلب كانت حقا جميلة كما يقال، لدرجة أن الجندي كان يجد صعوبة في منع نفسه من تقبيلها. بعد ذلك أعاد الكلب الأميرة إلى القصر، وعندما حل الصباح وبينما كان الملك والملكة يحتسيان الشاي، أخبرت الأميرة والديها بأنها رأت حلما غريبا عن جندي وكلب في الليل.
في الحلم كانت تجلس على ظهر الكلب وتحدثت عن الجندي الذي قام بتقبيلها في النهاية. الملكة علقت قائلة: إنها قصة جميلة، لكنها تساءلت ما إذا كان ذلك حقيقياً أم مجرد حلم. لذلك أمرت الوصيفات بالسهر على الأميرة أثناء نومها في تلك الليلة. الجندي الذي كان يتوق لرؤية الأميرة مجدداً استدعى الكلب في منتصف الليل، فقام الكلب كما أمره سيده بإحضار الأميرة على الفور. لكن إحدى الوصيفات التي كانت تسهر بجانب الأميرة تتبعتهم وشاهدت الكلب يدخل مع الأميرة إلى منزل كبير. عندها قالت لنفسها: الآن أعرف أين هم، وقامت بوضع علامة صليب بالطباشير على باب المنزل، ثم عادت فوراً إلى القصر. في وقت لاحق أعاد الكلب الأميرة النائمة إلى القصر، ولكن قبل أن يغادر منزل الجندي لاحظ العلامة على الباب، فقام باستخدام الطباشير لرسم نفس العلامة على جميع أبواب البلدة، مما جعل من المستحيل على الوصيفة تحديد المنزل الذي ذهبت إليه الأميرة. في صباح اليوم التالي خرج الملك والملكة والوصيفات وحراس القصر لتحديد المنزل، وعندما رأى الملك باب عليه العلامة قال: هذا هو المكان. لكن الملكة أشارت إلى باب آخر قائلة: لا، بل هذا هو المكان. ووجدوا أن جميع الأبواب عليها نفس العلامة، مما جعل من المستحيل تحديد مكان الأميرة. لكن الملكة التي كانت ذكية جدا عزمت على إيجاد الحل. عند عودتهم إلى القصر أحضرت مقصا وقطعة من قماش الحرير، وصنعت حقيبة جميلة، ثم ملأتها بحبوب القمح وعلقتها على عنق الأميرة، وفتحت ثقبا صغيرا في أسفل الحقيبة بحيث تسقط الحبوب على طول الطريق. وعندما جاء الكلب في الليل ليحمل الأميرة إلى سيده كانت الحبوب تتساقط على الطريق، مما سيساعدهم في تحديد المكان الذي ذهبت إليه. الجندي كان مغرما بالأميرة بجنون، وكان يتمنى أن يتزوجها ليصبح أميرا أكثر من أي شيء آخر. طوال الطريق من القصر إلى بيت الجندي لم ينتبه الكلب إلى حبوب القمح المتساقطة، وعندما حل الصباح تمكن الملك والملكة من تتبع الطريق واكتشاف مكان ابنتهما، فأرسلوا الحراس للقبض على الجندي. كان المسكين يجلس في زنزانة مظلمة وباردة مرتعباً بعد أن أخبره الحراس بأنه سيعدم في اليوم التالي. والأسوأ من ذلك أن صندوقه السحري ظل في غرفته بالفندق. في صباح اليوم التالي نظر الجندي من نافذة زنزانته ذات القضبان الحديدية، فرأى حشداً كبيراً ينتظر تنفيذ الإعدام. سمع صوت الطبول وخطوات الجنود وهم يسيرون بخطوات منتظمة، وشاهد الناس يركضون هنا وهناك بترقب. وفي تلك اللحظة أسفل نافذته مباشرة كان هناك صبي يعمل مساعداً للإسكافي يقفز بمرح. فجأة سقط حذاء من قدمه أثناء قفزه، فاقترب من نافذة الزنزانة لالتقاطه. استغل الجندي الفرصة وناداه: يا فتي، لماذا كل هذه العجلة؟ لا يزال هناك وقت قبل إعدامي، لكن إذا ذهبت إلى غرفتي وأحضرت صندوقي السحري فسأعطيك 10 قروش. أسرع الصبي إلى الفندق وعاد بالصندوق السحري. في هذه الأثناء كان المشهد مرعباً في ساحة الإعدام. عند مدخل البلدة تم نصب مشنقة ضخمة، وكان الجنود يجلسون بجوارها بينما وقف الآلاف من الناس ينتظرون الإعدام. جلس الملك والملكة على عرشين فاخرين قبالة المشهد يحيط بهما نبلاء القصر. صعد الجندي درجات المشنقة، وحين كان الجلاد على وشك وضع الحبل حول عنقه طلب أمنية أخيرة كرجل على وشك الموت. قال: كل ما أريده هو تدخين غليون مليء بالتبغ. لم يستطع الملك رفض طلبه ووافق على ذلك. بينما كان الجميع ينظرون بدهشة فتح الجندي صندوقه السحري، وفجأة ظهرت 3 كلاب ضخمة. كان الأول له عيون بحجم الأطباق، والثاني له عيون بحجم أحجار الطواحين، أما الثالث فكانت عيناه أكبر من حجم أبراج القصر نفسها. صرخ الجندي مخاطبا الكلاب: ساعدوني، لا أريد أن أموت. اندفعت الكلاب فجأة نحو الحشد، وبدأت في مهاجمة الجميع بمن فيهم الجنود والنبلاء. صرخ الملك: أوقفوا هذه الكلاب، لكن أحد الكلاب أمسك به وبالملكة بفمه وألقاهما أرضاً. دب الذعر في نفوس الجميع وصرخوا بصوت واحد:
أيها الجندي الطيب، يجب أن تصبح ملكنا وتتزوج الأميرة. بعد ذلك اركبوا ملكهم الجديد إلى العربة الملكية. كانت الكلاب الثلاثة المخيفة تقفز وتلعب وتهتف قائلة: عاش الملك. وكان الأطفال يصفرون والجنود يؤدون التحية بأسلحتهم. أما الأميرة فقد أطلت مبتسمة وتزوجت الجندي الذي أصبح ملكاً، وأصبحت هي الملكة الجميلة. كانت في غاية السعادة لأنها تخلصت من الأسر. استمرت احتفالات الزفاف لمدة 8 أيام و7 ليال. لم تفوت الكلاب لحظة من هذه الاحتفالات، حيث كانت تجلس على الطاولة تراقب الجميع بعيونها الكبيرة. وهكذا وصلوا إلى مرادهم، ونتركهم الآن في سعادتهم. في قديم الزمان وفي سالف العصر والأوان، عاش ملك وملكة في إحدى الممالك. كان لديهما ابنة واحدة تدعى إنجي، وابن يدعى يزن. لم يكن الأمير يزن شجاعاً كمن حوله، ولم يكن قوياً أو ذا بأس. عندما بلغ الأمير 18، خرج في صباح شتوي جميل برفقة رجاله في رحلة صيد داخل الغابة. وبعد أن ساروا طويلاً في أعماق الغابة، ظهر أمامهم فجأة غزال أنثى تحمل خاتماً ذهبياً في أحد قرنيها. شعر الأمير برغبة شديدة في الإمساك بالغزال، فانطلق في مطاردتها دون تردد. استمرت المطاردة حتى تعبت الخيول تماماً ولم تستطع الاستمرار. وعندما توقف حصان الأمير، حلت على الغابة ظلمة مخيفة. كانت الظلمة كثيفة لدرجة أن رؤية الغزال أصبحت مستحيلة. عندما حاولوا العودة، اكتشفوا أنهم فقدوا طريقهم. في البداية تفرقوا عن بعضهم البعض، ومع الوقت بدأت أصوات متضاربة ترتفع بينهم، حيث أراد كل واحد أن يسلك طريقاً مختلفاً. في النهاية ذهب كل واحد في طريقه. أما الأمير فقد استمر بالتجوال بلا هدف لفترة طويلة، وأخيراً وصل إلى طرف الغابة، حيث وجد نفسه في مساحة مفتوحة قريبة من البحر. هناك شاهد امرأة تجلس على كرسي بجوار برميل. تقدم الأمير نحوها وألقى عليها التحية بلطف، فردت عليه التحية بنفس الكياسة. ثم انحنت المرأة، نظر إلى ما بداخل البرميل، فوجد خاتماً ذهبياً رائع الجمال في قاعه. كان الخاتم جميلاً إلى درجة أن الأمير لم يستطع رفع عينيه عنه. عندما رأت المرأة ذلك، انحنت نحو البرميل وأخبرته أنه يمكنه الوصول إليه وامتلاكه. شكرها الأمير كثيراً وأعرب عن رغبته في المحاولة، ولكن عندما أدخل رأسه في البرميل أدرك أن الأمر ليس بهذه السهولة. مهما حاول الانحناء لم تصل يده إلى القاع، وكأن البرميل يصبح أعمق كلما مد يده. بينما كان الأمير يحاول بكل قوته الوصول إلى الخاتم، وقفت المرأة فجأة ودفعته داخل البرميل، ثم أغلقت الغطاء بإحكام وألقت البرميل في البحر. وبينما كانت الأمواج تسحب البرميل بعيداً عن الشاطئ، بدأ الأمير يفكر بقلق عما يمكنه فعله. ظل البرميل ينجرف في البحر لفترة طويلة، ولم يعد يدرك عدد الأيام التي قضاها داخله. وأخيراً في يوم ما شعر أن البرميل قد اصطدم بصخور، ففرح معتقداً أنه وصل إلى اليابسة. ركل الأمير غطاء البرميل بقوة وفتحه، وبما أنه كان سباحاً ماهراً وصل بسرعة إلى الشاطئ، لكنه واجه صخوراً شديدة الانحدار. وبعد جهود مضنية تمكن أخيراً من تسلقها على الرغم من صعوبة الأمر. وعندما نظر حوله اكتشف أنه في جزيرة رائعة الجمال مغطاة بالغابات وأشجار التفاح. بعد قضاء 4 أيام هناك، سمع ذات يوم ضجيجاً مخيفاً قادماً من الغابة. اختبأ خلف شجرة ورأى عملاقاً يجر مزلقة ضخمة محملة بالأخشاب متجهة نحوه. لم يكن هناك مجال للهرب. ظل في مكانه ينتظر، وعندما وصل العملاق بخطواته الهائلة إليه، انحنى ونظر إليه لفترة، ثم حمله بين ذراعيه وأخذه إلى منزله. كان العملاق لطيفاً جداً معه أثناء الطريق، وعندما وصلوا إلى المنزل أخبر زوجته أنه وجد الأمير في الغابة، وقال إنه يمكنه مساعدتهما في الأعمال المنزلية. فرحت المرأة العجوز كثيراً وبدأت تعتني بالأمير كما لو كان طفلها. كانت تدلله وتعامله بحب كبير. عاش الأمير يزن معهما حياة هادئة،
ولم يرفض لهما أي طلب، وكانا يعاملانه معاملة خاصة. وفي أحد الأيام اصطحب العملاق الأمير في جولة داخل المنزل، لكنه لم يسمح له بالدخول إلى غرفة الجلوس. أثار ذلك فضول الأمير، وبدأ يعتقد أن هناك كنزاً نادراً مخبأ في تلك الغرفة. وبعد فترة قصيرة استغل يوماً ذهب فيه العملاق إلى الغابة. فتح الأمير باب غرفة الجلوس قليلاً ونظر إلى الداخل، فرأى كائناً يتحرك فجأة ويجري نحوه. عندما اقترب الكائن قال شيئاً، لكن الأمير المذعور هرب مسرعاً وأغلق الباب بقوة. بعد أن بدأ خوفه يهدأ، عاد الأمير يزن وفتح الباب مرة أخرى، فضوله يدفعه لمعرفة ما قاله ذلك الكائن. لكن ما حدث كان نفسه، فهرب مجددا دون أن ينظر خلفه وأغلق الباب بقوة. بدأ يلوم نفسه على جبنه، فجمع شجاعته للمرة الثالثة وفتح الباب ودخل بسرعة. هناك اكتشف أن الكائن الذي حاول التحدث معه لم يكن سوى كلب كبير. كان الكلب يقول له: اخترني يا أمير، اخترني. شعر الأمير بخيبة أمل، لأنه وجد كلباً بدلاً من الكنز الذي كان يتخيله، لكن كلمات الكلب لم تغب عن ذهنه. بعد أن أمضى وقتاً طويلاً في المنزل، جاء العملاق ذات يوم وأخبره أنه لم يتبقى له الكثير من العمر، وأنه سيأخذه إلى البر الرئيسي. شكر الأمير يزن على كل ما قدمه من مساعدة، وطلب منه أن يختار مكافأة يأخذها معه، أي شيء يريده. فكر يزن قليلاً وقال: إن ما فعله لم يكن يستحق مكافأة، ولكنه إذا أراد العملاق أن يهديه شيئاً فسيتقبل بسرور الشيء الذي كان يخفيه في غرفة الجلوس. تفاجأ العملاق بهذا الطلب وقال: إذن تريد ذراعي اليمنى؟ لكنه وعد بتنفيذ رغبته. عاد إلى المنزل وأحضر الكلب الكبير الذي كان يركض بسعادة إلى جانب الأمير يزن. كان الكلب سعيداً، لكن الأمير حاول إخفاء خوفه قدر المستطاع. رافقهم العملاق إلى البحر، حيث صعدوا إلى قارب حجري بالكاد استوعبهم. وعندما وصلوا إلى البر الرئيسي، ودع العملاق الأمير بطريقة ودية، وأخبره أنه عندما يموت سيكون له الحق في كل ما في الجزيرة، وأضاف أنه يعرف أنه سيموت خلال أسبوعين. شكر الأمير يزن العملاق على كل شيء، وبعد عودة العملاق إلى منزله بدأ الأمير رحلته مع الكلب. سار الاثنان طويلاً دون أن يعرف الأمير أين هما، لكنه لم يجرؤ على سؤال الكلب. قطع الصمت صوت الكلب قائلاً: أنت لست فضولياً على الإطلاق، أليس كذلك؟ لم تسألني حتى عن اسمي. عندها شعر يزن أنه مضطر للسؤال. سأل الأمير الكلب عن اسمه، فأجابه: من الأفضل أن تناديني ستيستي. ثم أضاف: نحن نقترب من قصر أحد الملوك، عندما نصل اطلب من الملك أن يسمح لنا بقضاء الشتاء في قصره ويوفر لنا غرفة للإقامة. بدأ الأمير يقل خوفه من الكلب تدريجياً، وعندما وصلوا إلى القصر نقل الأمير طلبهم إلى الملك، الذي وافق بسخاء. لكن عند رؤية الكلب بدأ خدم الملك يستهزئون به ويضايقونه. حذرهم الأمير يزن من الاستمرار في ذلك، وإلا ستحدث أموراً سيئة، لكنهم ضحكوا عليه وطلبوا منه أن يحتفظ برأيه لنفسه. مر الوقت وأصبح الأمير يزن شخصية مهمة في القصر، لدرجة أن الملك بدأ يستشيره في أمور كثيرة. لكن مستشار الملك الذي يدعى رايد شعر بالغيرة من مكانة الأمير يزن الجديدة. لم يستطع تحمل الوضع، فسأل الملك يوماً عن سبب اهتمامه بشخص لا يبدو أن لديه أي مهارات خاصة. اقترح رايد على الملك أن يرسل الأمير يزن معه إلى الغابة لقطع الأشجار، لاختبار من يستطيع القيام بالمزيد من العمل. وافق الملك على الفكرة، وعندما أخبر الكلب ستي الأمير بذلك، نصحه بأن يطلب من الملك إعطاء كل منهما فأسين. في اليوم التالي ذهب الأمير يزن ورايد إلى الغابة ومعهما الفؤوس. عندما وصلوا انفصل كل منهما إلى جهة مختلفة. بعد وقت من العمل قرر الملك زيارة الغابة لرؤية ما أنجزه كل منهما. فوجئ الملك بأن كومة الحطب التي جمعها الأمير يزن كانت ضعف حجم الكومة التي جمعها رايد. قال الملك: كنت أعلم أن الأمير يمتلك مهارات عظيمة، لم أرى أحداً يقطع هذا العدد من الأشجار في يوم واحد. بعد هذا الحدث ازدادت مكانة الأمير في نظر الملك،
لكن رايد اشتعلت الغيرة في داخله. لم يستسلم وذهب إلى الملك مرة أخرى. قال له: إذا كان الأمير حقا رجلا قديرا فاختبره بمهمة أصعب. اطلب منه قتل الثيران البرية في الغابة وسلخ جلودها وإحضار الجلود والقرون إليك. رد الملك متسائلا: ألا تعتقد أن هذا طلب صعب جدا؟ تلك الحيوانات خطيرة للغاية. حتى الآن لم يجرؤ أحد على محاولة القيام بذلك. قال رايد للملك إنه ليس لديه ما يخسره، وإنها ستكون فرصة جيدة لاختبار شجاعة الأمير، وأضاف أنه إذا نجح الأمير في قتل الثيران البرية فسيكون من المناسب منحه لقبا نبيلا كمكافأة. تحت ضغط الإلحاح المستمر وافق الملك في النهاية، وطلب من الأمير يزن أن يذهب إلى الغابة ويقتل الثيران البرية ويحضر جلودها وقرونها. لم يكن الأمير يزن على علم بمدى خطورة هذه الثيران، فانطلق إلى الغابة على الفور. كان رايد يراقب الوضع بسعادة، واثقا من أن الأمير لن يعود حيا. عندما وصل الأمير يزن وكلبه ستي إلى الغابة، رأوا الثيران البرية. بدأت الثيران بالركض نحوهم وهي تصدر أصواتا مرعبة. كان في المقدمة ثوران ضخمان للغاية، لكن أحدهما كان عملاقا. بدأ الأمير يزن يرتجف قليلا من الخوف وسأل: ستي، ما رأيك؟ أجاب الكلب: الوضع ليس جيدا. فقال الأمير: لا خيار أمامنا سوى الهجوم. أنا سأتولى الصغير وأنت الكبير. انقض ستي على الثور العملاق ونجح في السيطرة عليه بعد معركة شرسة. في الوقت نفسه كان الثور الصغير على وشك التغلب على الأمير، لكن ستي تدخل في اللحظة الأخيرة وساعده على قتله. بعد ذلك بدأ الاثنان بسلخ جلود الثيران، وبعد أن انتهى ستي من سلخ الثور العملاق ساعد الأمير في سلخ الآخر. عندما حل المساء انتهيا من العمل، لكن الأمير بدأ يفكر بقلق في كيفية نقل الجلود والقرون الضخمة إلى القصر. قال ستي: سأحمل كل شيء على ظهري حتى نصل إلى القصر. وافق الأمير وحمل جلد الثور الصغير، بينما تولى ستي الباقي. عند وصولهم إلى القصر قدموا الجلود والقرون للملك. تأثر الملك بشجاعة الأمير يزن ومهارته وقال: لم أرى أحدا مثلك من قبل، وشكره بكل قلبه. بعد هذا الإنجاز جعل الملك الأمير يزن أحد أقرب مستشاريه، وأصبح يقدره بشدة ويأخذ رأيه في كل الأمور. لكن رايد الذي كان يغلي من الغيرة لم يكن قادرا على الكلام علنا عن يزن، لكنه أصبح أكثر تصميما على التخلص منه. وذات يوم خطرت في باله خطة جديدة تماما كما خطط له رايد. تمكن من إقناع الملك بفكرة تكليف الأمير يزن بمهمة شبه مستحيلة، ألا وهي العثور على الحزمة المفقودة من الحلي الذهبية المتمثلة في العباءة الذهبية، طاولة الشطرنج الذهبية، والميدالية الذهبية. وافق الملك على مضض بشرط أنه إذا نجح الأمير في استعادتها قبل حلول العام الجديد فسوف يسمح له بالزواج من ابنته. عندما أخبر الملك الأمير بالمهمة أصيب يزن بصدمة من صعوبة الطلب، لكنه وافق في النهاية مدفوعا بفكرة الزواج من الأميرة. عندما عاد الأمير إلى ستي لاحظ الكلب قلقه وسأله عن الأمر. شرح يزن المهمة المستحيلة، فأجابه ستي بثقة: يمكننا إنجاز هذا، ولكن عليك أن تستمع لي تماما وتفعل كل ما أقوله. بدأ الأمير وستي الاستعداد للرحلة. بعد مغادرة القصر قادهما الطريق إلى سلسلة من المنحدرات الصخرية العالية. قال ستي: يجب أن نتسلق هذه الصخور. فرد يزن: لكن هذا يبدو مستحيلا. أجاب الكلب: تمسك بذيلي جيدا. بدأ الكلب في التسلق وسحب الأمير معه ببطء. كان الأمير يشعر بالدوار، لكن ستي استمر في الصعود بثبات متحملا وزن الأمير. بعد جهد شاق وصل ستي إلى قمة المنحدرات، لكن الأمير يزن كان مرهقا وفقد وعيه للحظات عندما وصل. عندما استفاق الأمير يزن من إغمائه وجد نفسه على أرض مرتفعة بجانب ستي، وقررا متابعة رحلتهما. بعد فترة قصيرة وصلا إلى كهف غامض. في الداخل كان هناك نافذة تطل على مشهد غريب: 4 أقزام يرقدون حول نار مشتعلة فوقها قدر يغلي بمزيج من العصيدة. قال ستي: الآن
قم بصب كل الملح الموجود في هذا الكيس داخل القدر. نفذ الأمير ما قيل له، ثم اختبأ مع الكلب. عندما استيقظ الأقزام لاحقاً، اقتربت امرأة عجوز وهي أكبرهم سناً وأكثرهم رعباً لتتذوق العصيدة. قالت بغضب: كيف أصبح هذا القدر مليئاً بالملح؟ لقد قمت بالسحر وجمعت الحليب من 4 ممالك، والآن كل شيء مالح. اقترب الآخرون لتذوق العصيدة، ووجدوا أن الطعم مقبول نسبياً، فقرروا أكلها. لكن بعد الانتهاء من الطعام، بدأت المرأة العجوز تشعر بعطش شديد لا يحتمل. صرخت قائلة لابنتها: اذهبي وأحضري لي الماء من النهر القريب. ردت الفتاة: لن أذهب إلا إذا أعطيتني الشارة الذهبية. رفضت العجوز بعناد: لن أعطيك الشارة حتى أموت. تذمرت الفتاة وأجابت بغضب: أتمنى أن تموتي بسرعة إذن. أخيراً استسلمت العجوز وهي تلعن الفتاة قائلة: خذي الشارة اللعينة، لكن أسرعي بالماء. أمسكت الفتاة بالشارة الذهبية وركضت نحو النهر. كانت الشارة تلمع ببريق ساحر يلفت الأنظار، وبينما كانت تنحني لتملأ دلو الماء، اقترب الأمير يزن وستي بصمت ودفعاها فجأة في النهر، ثم استوليا على الشارة الذهبية. في هذه الأثناء لم تستطع العجوز تحمل العطش أكثر، وطلبت من ابنها أن يجلب لها الماء، لكنه أجابها بشروط: لن أجلب لك الماء إلا إذا أعطيتني العباءة الذهبية. رفضت العجوز وهي تصرخ: لن تحصل عليها أبداً حتى لو كنت على وشك الموت. لكن العطش قهرها في النهاية. ألقت العباءة إلى ابنها وهي تتمتم بلعناتها. ارتدى الابن العباءة الذهبية وانطلق نحو النهر. عندما وصل، كرر الأمير يزن وستي خطتهم وأوقعوه في النهر واستولي على العباءة. بقيت المرأة العجوز تعاني من العطش، ولم تجد خياراً سوى إرسال زوجها للحصول على الماء. ولكن وكما فعلت مع أولادها، اشترط زوجها أيضاً شيئاً مقابل الذهاب إلى النهر. قال: لن أذهب إلا إذا أعطيتني طاولة الشطرنج الذهبية. صرخت العجوز بغضب: لا، لن تحصل عليها حتى أموت. لكن حالتها ازدادت سوءاً، والعطش أنهكها لدرجة أنها استسلمت مجدداً. ألقت إليه طاولة الشطرنج الذهبية وهي تصرخ: خذها وانصرف، لكن عد بسرعة بالماء. حمل الرجل طاولة الشطرنج الذهبية وخرج باتجاه النهر، وعندما وصل انحنى ليشرب الماء. وهنا استغل الأمير يزن وستي الفرصة الأخيرة. هجموا عليه فجأة، دفعوه في النهر واستولوا على طاولة الشطرنج. مع حصولهم الآن على الشارة الذهبية، العباءة الذهبية، وطاولة الشطرنج الذهبية، أدرك الأمير وستي أن مهمتهم قد تمت بنجاح. قال ستي: علينا الآن العودة بسرعة إلى القصر قبل أن يكتشف الأقزام ما حدث. جمعوا الكنوز الثلاثة وانطلقوا في رحلة العودة وهم يشعرون بالنصر والرضا. عندما وصلوا إلى القصر، دخل الأمير يزن محملاً بالكنوز الثلاثة وقدمها للملك قائلاً: ها هي الكنوز التي طلبتها يا مولاي. أصيب الملك بالدهشة والفرح. قال للأمير: لقد أثبتت شجاعتك وذكاءك، ولديك كل الحق في الزواج من ابنتي. لكن رايد الذي كان يراقب كل شيء من بعيد اشتعل قلبه غيرة وحنقا. بدأ يفكر في خطة جديدة للتخلص من الأمير يزن، عازما على تدميره بأي وسيلة ممكنة. فرح الملك بشدة وأعلن: لقد أثبتت شجاعتك وذكاءك، أوافق بكل سرور على زواجك من ابنتي. أقيم حفل الزفاف الذي استمر أياماً وليالي، واحتفل الجميع في المملكة بسعادة الأمير يزن وذكائه الذي قهر الشر. أما رايد الذي كان يراقب من بعيد فقد اختفى بعد أن فشلت كل خططه الشريرة. إلى هنا أصدقائي الأعزاء انتهت قصتنا لهذا اليوم. انتظرونا في قصة جديدة قادمة قريبا بإذن الله تعالى. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الإشعار. في أمان الله. السلام عليكم. اللهم صل وسلم
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اللهم صل وسلم وبارك